منا ما بيعرف البيتزا أو الباستا أو حتى الريزوتو. طب يا ترى شو سر صلصة الألفريدو وليش هالقد الناس بتحبها؟ صلصة الألفريدو من الصلصات الغنية جدا لاحتوائها كمية كتير كبيرة من الزبدة وجبنة البارميجان والكريمة، منشان هيك طيبة. فاليوم رح أعلمكن كيف نحضر صلصة الألفريدو بطريقة جدا سهلة وبسيطة. لا ما خلصنا، لحظة، كمان رح نحضر 3 أطباق باستا بصلصة الألفريدو. رح نعمل الدجاج مع الباستا وصلصة الألفريدو لمحبي الدجاج، تونة مع الباستا وصلصة الألفريدو لمحبي السمك أو السي فود، باستا مع الخضار وصلصة الألفريدو لمحبي الخضروات أو الفيجيتيريانز. وهيك ما بكون زعلت حدا مني، صح؟ خلينا نبلش وصفتنا مع بعض. أنا ربا. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس بهيدي الطريقة منشان يوصلكن إشعارات بكل الفيديوهات الجديدة. يلا خلينا نبلش. خلينا نبتدي بطريقة تحضير صلصة الألفريدو. بقلب طنجرة وعلى نار متوسطة رح ضيف 100 جرام من الزبدة أو ما يعادل كوب، وقبل ما الزبدة تدوب تماما رح ضيف عليهم ملعقة كبيرة من الثوم المهروس. السبب لإضافة الثوم بهالمرحلة هو إعطائه مجال إنه يستوي تماما من دون ما يحترق. بعدين رح ضيف على الزبدة والثوم 600 ملي من الكريمة السائلة. الكريمة يلي عم بستعملها نسبة الدسم يلي بقلبها بين 18 ل 20%، وهي تسمى بسنجل كريم أو كوكينج كريم. بعد هيك رح ضيف ملعقة صغيرة من الملح، وكمان ربع ملعقة صغيرة من الفلفل الأبيض المطحون. ممكن تستعملوا فلفل أسود مطحون إذا ما توفر عندكم الأبيض. ونحرك الكريمة كتير منيح على نار متوسطة لغاية ما نحس إنه الزبدة ابتدت تختلط مع الكريمة. ورح ضيف عليهم كوب من جبنة البارميجانو ريجانو أو البارميجان تشيز المبروشة، وحرك شوي لغاية ما الجبنة تمتزج تماما، وبالآخر عصرة حامض وصارت صلصة الألفريدو عنا جاهزة. شفتوا شو سهلة وما أخذت وقت أبدا. هلأ رح نبتدي بتحضير أول طبق واللي هو تشيكن باستا ألفريدو أو ألفريدو مع الباستا والدجاج. بقلب مي مغلية رح ضيف كمشة كبيرة من الملح مثل ما تعودنا لأنه بدنا نسلق الباستا، ورح أوضع كوب من باستا البنة واسلقها لغاية ما تصير الدنتي. وبقلب طنجرة صغيرة رح ضيف شوي من الزيت وابتدي بطهي الدجاج. عندي هون تقريبا حوالي صدر من الدجاج مقطع إلى شرائح رفيعة. طبعا لأقدر استعمل الألفريدو صوص يلي حضرتها قبل مع هيدا الطبق كنت مضطرة انه اطبخ الدجاج على حدا وضيف عليهم تقريبا كوب من المشروم المقطع مثل ما شايفين هلأ. اما انتو بالبيت ممكن تضيفوا الدجاج والمشروم دغري بعد ما يستوي الثوم، وبترجعوا بتضيفوا عليهم الكريمة بهيدي المرحلة بالضبط، وبعدين الجبنة والى اخره. انا ضفت كوبين من صلصة الألفريدو ورح ارجع اضيف عليهم كوب من باستا البني يلي حضرناها مع بعض. بهيدي المرحلة الطبق جاهز للتقديم وللأكل، بس أنا حبيت دخله شوي على الفرن منشان تدوب جبنة البارميجانو يلي عم ببرشها على الوجه ويصير منظره أحلى. وهلأ طبق التونة مع الباستا وصلصة الألفريدو. هالمرة سلقت نوع مختلف من الباستا واللي هو الفرفلة أو الفراشات. بقلب طنجرة صغيرة كذلك الأمر رح ضيف شوية زيت، وابتدي بإضافة شوي من البصل الأخضر، نصف كوب من الذرة، وحرك المكونات مع بعض وضيف عليهم ما يعادل 100 جرام من التونة المعلبة المنقوعة بالمي أو الزيت يلي بتفضلوه. ورح ضيف عليهم نصف ملعقة صغيرة من الملح ونصف ملعقة صغيرة من البهار الأسود المطحون وملعقة صغيرة من خردل الديجون أو أي خردل بتحسوه طعمته شوي قوية من الخردل العادي. ورح أرجع أضيف عليهم 2 كوب من صلصة الألفريدو اللي حضرناها قبل هلأ. برجع بذكركن إذا عم بتحضروا الطبق بتضيفوا كل المكونات بعد الثوم تماما، وبعدين بتضيفوا الكريمة والبارميزان. رح ضيف كوب من الباستا الفرفلة يلي حضرناها وسلقناها ونرجع نقدمها بقلب الطبق. كمان الطبق جاهز بهيدي المرحلة للتقديم والأكل، بس أنا كمان رح دخله شوي على الفرن منشان الجبنة تدوب ويصير منظره أرتب.
وآخر طبق معنا اليوم هو باستا ألفريدو مع الخضار. رح استعمل هون نوع جديد من الباستا اللي هو الفيوسيلي، ورح أسلقهم لغاية ما يصيروا الدنتي. أيضا بقرب طنجرة رح ضيف شوي من الزيت، عليهم نصف كوب من الجزر المقطع، نصف كوب من الكوسة المقطعة، وكمان رح ضيف ربع كوب من الفليفلة وشوي من زهرات البروكولي، ربع كوب من البازيلا المثلجة، عليهم رشة ملح أو ما يعادل ملعقة صغيرة، ورح حرك كل المكونات. وأول ما يبتدوا يستووا شوي رح أضيف المشرومز أو الفطر، وعليهم شوي من الزعتر الطازج وشوي من أوراق الريحان. إذا ما عندكم زعتر أو ريحان طازج طبعا فيكم تستعملوا المجفف. وكمان رح أضيف عليهم كوبين من صلصة الألفريدو، ومنستمر بالتحريك ونضيف كوب من الباستا المسلوقة. وبنفس الطريقة يلي عملتها مع الأطباق اللي قبل رح دخل الطبق شوي على الفرن من شان تدوب الجبنة يلي رح رشها على الوجه، ويطلع منظره أحلى بكتير وبشهي أكتر. يعني مش لوقت كتير، 5 دقايق بس ليتحمر الوجه. وهلأ أكيد صار وقت الأكل. من بعد ما طلعنا الأطباق من الفرن شوفوا شكلها شو حلو، دجاج ألفريدو، وعنا كمان التونة ألفريدو، وأخيرا عنا الفيجيتابل ألفريدو أو خضار بصلصة الألفريدو. أنا فعلا بتمنى تجربوا صلصة الألفريدو، لأنه مين بيعرف ممكن تبتكروا أطباق تطلع أطيب وأحلى بكتير من الأطباق يلي أنا حضرتها اليوم. لأنه ما تنسوا إذا زبطت معي أكيد بتزبط معكم. وأنا برجع بشوفكن قريبا جدا بفيديو جديد.